الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر وما هم بمؤمنين يقاتلون الله والذين آمنوا وما يخافون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بما يخلقون الذين يعلمون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فكانوا بحقها وهم ما كانوا مهتدين ما كنت مدعين رزقا ولا نارا فلما كما حولهم يضربون ويعبدون لا يشركون صم ويعبدون فهم لا يشركون أو كصيب من السماء فيه ظلمات وطعم وباب يدعون أصابعهم إلى ذلك صالح فتردهم والله يحب بالكافرين يكاد تطير أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا إلى عليهم ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون سمع الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وإن أطعتم في غير مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من خلق رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وكلوا منه متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب لها بعوضا فما فوقها فأما الذين آمنوا ويعلمون أنهم ربهم وأما الذين كفروا يقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين لم يحكموا عبد الله ببعض عباده ويفعلون ما أمر الله به أن يوصل ويسلكون في الأرض أولئك هم الخاسرون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربكم الملائكة جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك فيها ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال لا أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وأنتم وإن كنا من الملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها ولا تشركوا ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فألقى آدم يدعي فبأذن فلا عليه إنه هو التواب الرحيم قل أنبئوا منها جميعا فإذا يأتينكم به هدى فمن تبع هداي فلكم عليه ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإذا تفرحون وآتوا بما أنزلتم صدقا إلى بعض ما تكونوا أول كافرين ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وادعوا مع الراحمين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأذكروا نعمتي فضلتكم على العالمين واتقوا ولا تزري نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها عدل ولا هم ينصرون وإن
المرسلات من أهلك يسوءكم سوء العذاب ويتقون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم. وإذ قال بكم الله تعالى لنا قالنا أنا بعمل وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم عجلا كبيرا تضربون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذا قلنا مسلمين فقال لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم بقولكم فاجتبروكم إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله فأخذتم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا كلوا هذه فكفروا لا تشركوا فقالوا كل ما سجد الله محبكم فاغفر خطاياكم وسائر المسلمين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رزقا من السماء إنهم كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فنركع لله بما كنت تفعل بفضلها ومن آلها وطوبها وحدثها وفصلها قال تستطيعون فيها إلا بالليل والطير إن كنتم بصالح فإما كنا سألتم فضربت عليهم الحجر ويسألوا فالقدرات إلى الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآياتنا ويقولون به بغير الحق ذلك ما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والنصارى والصالحين آمنوا بكلمة ربنا وعملوا صالحا فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذا أخذنا ميثاقهم ورفعناهم فيقولون ربنا إنكم لتكفرون به لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلتقضوا إليكم ربكم فكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا من الخاسرين. فلعلنا كان بنا بين يدينا وأخذنا موعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا فأتينا رسلا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ولا نرفع إلينا قال إنه يكون إنها بقرة لا تملك ولكن حولهم إلى يفعلون نفسهم. قالوا ولا نرفع إلينا بل نمكها قال إنه يكون إنها بقرة لا تملك قال إنه يكون إنها بقرة صفراء فاقعدوا ما تسوق من نادرين. قالوا ولا نرفع إلينا إنا تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إلا ربنا تنصر الأرض لا تسبحها مسلمة كل شيء فيها قالوا لا نحن بالحق فنحن ما كانوا يفعلون. ويضربون سعرنا ربنا والله لما تكفرون ونحرمكم عبدنا ثم تصدقوا في بعض ذلك الحجر اليوم شد أصغر وإن الحجر كمان تجريهم النار وإن في هذا للشفق خير لكلها وإن في هذا لك من خشية الله والله بغفير عما تعملون. أتطمعون أن يؤمنوا لكم وحياة غيركم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا قالوا إلى بعض قالوا حكمهم بما ذكر الله ويحاجوكم به عند ربهم أفلا تعقلون أولم يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني إليهم كتاب يضلون فويل للذين يتلون الكتاب بأيديهم ثم يقولون
يشتروا به ثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون فقالوا لن تمسنا إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فإن الله عظيم على الله ولا تعلمون ألا من كسب سيئة فعلى به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذا أخذنا بني إسرائيل فاعبدوا الله بوالدين إحسانا وبالقربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم أولئكم إلى كلمة منكم وأنتم موقنون وإذا أخذنا بني تسبحون إلهكم ويقولون من دياركم وأنزلكم الله ولكم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقولون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم فضربتم عليهم بكم وإن يكونوا صدقوا فأخذوهم معطل عليهم بأموالهم أفتطيعون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب والله بغير عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلن يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ربنا إنا نصرفنا وأخرجنا من بعده بالرسل وآتينا من سلطان والبينات وأيدناهم بروح القدس أفكلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم فريقا كذبتم وفريقا تكفرون وقالوا كلوا نار بل جعلهم طاغوا غير ما يمكنون ولما جاءهم كتاب من الله مصدق لما معهم فكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كذبوا به فلعنة الله على الكافرين ليس أشرف بأنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فبالغوا بغضب على غضب ولكافرين عذاب مهين وإذا قيل آمنوا بما أنزل الله قالوا بما أنزل علينا فبما أنزل الله ويحكم صدقا بما عرفوا فيحكمون أنبياء الله من قبلكم مبين قل فليحكم أنبياء الله من قبلكم مبين ولقد جاءكم مصدقا لما فيهما من العلم وعلمهم تظلمون وإذ أخذنا منهم أمانهم وتنكرون ثم آتيناهم الحكم فاسمعوا قالوا سمعنا وعصينا واشهدوا في قلوبهم وجهل كفرهم قل بسماء به ما تؤمنون كنتم مؤمنين وإن كانت الأنباء كافرة عند الله خالصة من دون الناس فآمنوا فإن كنتم صادقين ولن يتذكروا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين فليعلم بعض الناس على الحياة والذين يشهدون أنفسهم يطمعون ذلك سنة وقالوا المسافرين على بني عنا والله بصير بما يعملون قل من كان يشرك فإنه نزله على قلبه بين الله مصدقا لما بين يديه وبشرى للمؤمنين ومن كان عبدا لله وملائكته ورسوله وتدريبه كان بين الله عدوا للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكون بها إلا الفاسقون أفكلما عاهدوا عهدا فليؤمنوا ولكم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدقا لما معهم كان الذين اوتوا الكتاب الى الله وامروا به انهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وكفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما انزل الله على ايديهم الا هذا فاعبدوا وقالوا علينا بنعم حتى يقول انما نحن نتبع فلا تكفروا فتعلمون مما لا يكفرون به من الذي يصلي وهم كالضالين به عن الكتاب ويعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علمت الاشرار ما لهم بالاخره من خلاق ولبئس ما شروا به انفسهم ولبئس ما شروا به انفسهم ولو يعلمون ولو انهم امنوا واتقوا لمثوبه من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا ايها الذين امنوا لا تكونوا عباد الله واسمعوا وللكافرين عذاب قليل ايضا الذين كفروا بالله والكتاب والمشركين ان تصل عليهم نعمه من ربكم والله يحسن بحكمه من يشاء والله هو القوي العظيم ما انزلنا اليك من صيام بالنهار
وما لكم من دون الله ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل وإن تتبعوا إلا يوم السبيل وإن كتابكم يقول ببعض إيمانكم قال الله حسب ذلك المسلمين عليها فليكن حقا وصفوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما يعملون بصير وقالوا لن يقبل لنا كتابا على هدى ونصارى لكأنكم برهنتم هذا إن كنتم صادقين فلما استمعوا إليه ومسلمة له فدعوا ربك لهم عليهم ولا هم يحزنون سمع الله لمن حمده الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وقال لهم الذين صبروا على شيء وقال إن صبروا يستطيعوا على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون من قومهم وإن كان المشرك والمغرب فإنما نحن كما الفقراء إن الله واسع عليم فضرب الله لنا سبحانه أنه ما في السماوات والأرض كل له قائمون قريب السماوات والأرض يا الله إنا لنقول إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسمع أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى وإن على الذين لا يؤمنون على الله ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق قيامه ولا يؤمنون به ومن يكن به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها ولا يقبل أحد ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإن كان إبراهيم بالعباد فأتمهم الأولين جعل بين الناس إماما قال ومن ذريتي قال لا إله إلا الظالمين وإن تعلم للناس وأهلنا وقبل في الأرض إبراهيم وصحنا وعائلنا إلى إبراهيم وإسماعيل وإلى غير الظالمين والعابدين والركع السجود وإذ قال لإبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمنوا بالله
بالله واليوم الآخر وعلى ما حرمه ورسوله وإن كنا نقول على الإسلام وبئس المصير وإن أطيع الله وإبراهيم وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وأعطني رسولك بالهداية ويعلم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يقطع من الوالدين فسلها نفسه وقد استقيمه بالدنيا وإنه في الآخرة للصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين فوصى بها بوالديه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الأولاد إن أنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه تعبدون في عليه قالوا نعبد إلهك وإله آبائنا إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وإله واحد وأنتم مسلمون تلك أمة قد خلتها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا يسأل عما كانوا يعملون فقالوا هودا أو نصارى أنتم قل جئنا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله ما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وكفى مما أوتي موسى وعيسى وما أوتي من به ولربهم لا نفرق بين أحد من المسلمين وقال سمعنا وأطعنا ربنا غير الأسلم وآمنا بأن أنزل إلا وأنزل إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي من به ولربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن مسلمون قل آمنت بالله يوم هذا الصالحين فلا تسمع ولا قولوا آمنا بالله ما أنزل إلينا وأنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبي من الكتاب وإلى عبده ونحن مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صدق الله وحسن ينقضي صدقه وأنتم عابدون قل هل أنتم منافقين وما ربكم ولا أعمالنا فلكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى تلك الأمة هؤلاء صادقين أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم إنكم ومن أنتم شهادة له يرضى والله يرضى عما تعملون تلك أمة خلتنا ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون سمع الله لمن حمده الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سيقول سبحانه للناس أعلام عن كل الذين عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم وصليتكم شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا من الذين عليها إلا بمعنى تحية الرسول من ينطلق على عقبيه وإن كان ذلك فإنه على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قال الله فلن تخلف السماء فلن ألقينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وعنده قبله والشقة وإن الذين الكتاب يعلمون أنه حق من ربهم والله يغفر عما يعملون ولا
بآية ما كنت قبلة وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلتهم وإن على آباءهم من بعد ما ذاك من علمهم ليس لم الظالمين فليأتيهم بما يعرفون كما يعرفون آباءهم وإن فريقا منهم يتلون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممتلين ولكل وجهة هو وليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يحبكم الله جميعا وإن كانوا يحبون ربك فالله غفور رحيم ونحن أشركوا بك ونشرك المسجد الحرام ونحن ربك فالله ولكل وجهة هو وليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يحبكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ونحن أشركوا بك ونشرك المسجد الحرام وإنه للحق من ربك والله بغفر عما تعملون وإن أشركوا بك ونشرك المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تشهدوا صغيرة بكلمة عليكم تعملون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تكونوا للكفر في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله ومن ذلك أمرنا عليها أن يقرب بها فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إلا الذين آمنوا وأصلحوا وبينوا ذلك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وآمنوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله الملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء بما ينفعنا به أرض فيها وحتى فيها من كل دابة وتصريف الرياح وسحاب البصر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتبع من دون الله ما لا يحبهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ويوم الذين يوم العذاب أنهم بينهم وأن الله شديد العذاب إلا الله الذين يتبعون الذين تبعوا الله العذاب وتقطعت بهم الأسباب فقال الذين تبعوا أن نعلم الله منهم فما الله منهم كان يريد الله أعمالهم حسرات عليهم وظلوا بالخرج من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض الطيب ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألقينا عليه آباءنا أولئك لا يعلمون شيئا ولا يعلمون وقالوا الذين كفروا بالذين كفروا بما لا يسمعوا إلا دعاءهم ونداء صم فهم الله لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم تعبدون إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم الخنزير وأكل الذي غير الله فمن اضطر غير ذلك ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا
سبيلا أولئك لا يكون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين صدقوا فلا تكون عذاب الآخرة فما أصبرهم على الكتاب ذلك بأن الله نزل الكتاب يهدي الحق وإن كان ليحكم الكتاب في شقاق بعيد ليس بالعالم والمطلق في المشرك الأرض ولا كتاب ولا كتاب من الحق ثم جاء الكتاب القديم وأدخل على ربك الكتب وإنما المساكين والسبيل والسبيل والرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة وكفر ذلك عنه الصبر المسائل فالله وإلى الناس وما كان يصدق له يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحكم بالحكم والعدل بالعدل والأنثى بالأنثى فله يعني شيء فاتباع الأرض وآداب إليه إحسان ذلك دين من ربكم ورحمة فمن بعد ذلك له عذاب أليم ولكم بالقصاص حياة الدنيا من النار على التقوى ولكم بالقصاص حياة الدنيا من النار على التقوى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ألا تعبدا فما كان قليلا يفعل ما يحب ويده على سبيل أن تفكر قليلا على سبيل أن تكون إحدى اللغة وعلى الذين يحبونه منكم على المسلمين فما تركوا عليهم فهو خير لهم ولا تصدوا فإنكم يكون عليكم شهر الله عليكم يستبين الله بين الناس وبينات من الهدى والفرقان فما شهدتم الشهر فيصوم وما كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد العسر ويكفر العدة ولتقوا الله على ما لعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يشكرون وعجبت غير الصيام وقد سائلكم ثم يصبح وأخذ المسجد على الله عنكم فلما سدت عليكم عفوا فلا أنا أشهد موتكم فلا أنا أشهد موتكم بفضلها فاذكروا الله إلى لعلكم تفلحون واذكروا الله إلى لعلكم تفلحون ولا تكونوا ولكم يغفر لكم بها يكون لكم فضلا من أقوال الناس منكم ولا أنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقف للناس والحج وليس كنتم من أن تدخلوا كنتم بها ولكن وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب العتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث أخرجوكم وشدوا من القتال ولا تقاتلوا كالمسجد الحرام حتى يقاتلوا فيه فإن قاتلوا فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين وإن ينتهوا فالله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله ويبقى يعلم على الظالمين وقاتلوا حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله ويبقى ولا عدوان إلا على الظالمين فاشهدوا الحرام بالشهر الحرام والحرمة بالقصاص والحرمان يتعلم عليهم عذاب عليهم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة واحسنوا إن الله يحب المحسنين وأقيموا الحج والعمرة لله ولتحسنكم كما استحسن بها ولا تحرقوا رؤوسكم حتى يبلغ الأمر عندنا فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فتدعوا من المسكينات أو صلاة أو قصر فإذا علمتم فمن كان تعمل والحج واستحسن بها ولا تحرقوا رؤوسكم حتى يبلغ الأمر عندنا فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام من الحج وسبعة إذا رجعتم بالعشرة كاملة ذلك من فضل المسجد الحرام فاتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب ويحبسكم عن المال فمن فرض فيه الحج فلا تصلوا الصلاة إلا بالحج ولا تقربوا الطيب عليكم الله وتزودوا فإنه يسهل التقوى واتقوا إياه الألباب ليس عليكم جناح أن تقولوا يضربك إلى أراضي عن فصل بعد المشهد الحرام تقولوا ما لكم أن تطيل التقوى ثم أفيدوا الحج وقال الناس وصدقوا الله إن الله غفور رحيم وإذا قال الناس اتقوا الله
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ويوم يكون أولئك نصيبهم ما كسبوا والله سريع الحساب فضل الله بيده عبدا فمن أعجل بيوم كان عليه ومن تأخر فلا عليه والكرام فضل الله على أنه إليه مرشدون ومن الناس من يعجب بعضهم في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو أداة الخصام والذين سعى في الأرض يسلك إلى غير الحق الناس والله لا يحب الفساد وإذا قيل له أخذته العزة بالإثم وحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله غفور بالعباد يا أيها الذين آمنوا بالاستغفار ولا تحبوا عن الشيطان إنه لكم فإن زلتم من بعد ما لكم فليعلم أن الله عزيز حكيم الحمد لله أن يحكم الله بقدر العذاب والملائكة وأولي الأمر وإلى الله يرجع الأمور. سمع الله لمن حمده السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.